عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الأعزاء، طلاب الصف الأول الإعدادي التعليم الجديد من قناتكم قناة نسر اللغة العربية الفصل الدراسي الثاني 2025، وأقوى امتحان مراجعة إن شاء الله طبعا بالنسبة لمحافظة الجيزة وفي محافظات أخرى برضه. امتحان اللغة العربية للصف الأول الإعدادي بكرة إن شاء الله آخر العام. كل عام وحضراتكم بخير. فإن شاء الله ده امتحان متوقع بإذن الله في امتحان إن شاء الله غد بإذن ربنا عز وجل، إن شاء الله يكون خير طبعا دليل ليك. وقناتكم قناة نسر اللغة العربية تبقى أفضل قناة بإذن الله بيكم وبنشركم لهذه الفيديوهات للاستفادة بها واستفادة الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب. بسم الله بسم الله بسم الله. نبدأ على طول أبناء الأعزاء، ما نضيعش وقت مع السؤال الأول اللي هو نص الاستماع متحرر المحتوى. استمع إلى الفقرة ثم أجب. تعال نشوف الفقرة اهيتي نقرأها مع بعض وبعد كده نجاوب. بص يا ابن العزيز، النموذج السابع: تعتبر التقنية المتقدمة للذكاء الاصطناعي من أبرز الابتكارات التكنولوجية في العصر الحديث، وللذكاء الاصطناعي العديد من الفوائد والإيجابيات، إذ إنه يمكن من تطوير التطبيقات مبتكرة وحلول فعالة للمشكلات البشرية. ومع ذلك توجد بعض السلبيات للذكاء الاصطناعي، ومنها أنه قد يتم استخدام الذكاء الاصطناعي في أنظمة المراقبة والمراقبة الشاملة ما ينتهك خصوصية الأفراد، كما يمكن للذكاء الاصطناعي أن يكون عرضة للاختراق والاستغلال من قبل القراصنة الإلكترونيين والمجرمين السربانيين. تعالوا نشوف الأسئلة يا جماعة. مرادف كلمة فاعلة حاجة بتفعل تبقى مؤثرة، ما ينفعش متقدمة ولا ناضجة ولا رابعة، فاعل مؤثر. من سلبيات الذكاء الاصطناعي أنه قد يساعد على طبعا انتهاك الخصوصيات. يمكن للذكاء الاصطناعي من تطوير تطبيقات مبتكرة وإيجاد حلول فاعلة لمشكلاتنا البشرية. قد يتعرض الذكاء الاصطناعي للاختراق والاستغلال من قبل القراصنة الإلكترونيين والمجرمين السرباليين. طبعا ديتي إجابات نص الاستماع. اكتب الإملاء، طبعا ولي الأمر يمليها عليك، وطبعا ابن العزيز وبنت العزيز طلبة الصف الأول الإعدادي التعليم الجديد الفصل الدراسي السنة 2025. ما تنساش طبعا تشترك في قناة نسر اللغة العربية وتشارك الفيديو لأوسع نطاق، لأن بكم إن شاء الله قناة نسر اللغة العربية تبقى أفضل قناة على مستوى الجمهورية. السؤال بعد كده ابن العزيز، السؤال بيتكلم طبعا على نص معلوماتي بيقول فيه الآن مجموعة شركات عبد اللطيف جميل تتألف من حوالي 250 شركة ضخمة. هذه الإمبراطورية الضخمة أسسها عبد اللطيف جميل. الحقيقة أن الكثير من الحكايات تدور حول بداية تأسيس هذه الإمبراطورية الضخمة من الأعمال، إلا أن أغلبها يؤكد أن عبد اللطيف كان يعمل حمالا في ميناء جدة السعودي براتب لا يتجاوز 6 ريالات ونصف ريال. هذا الراتب جعل عبد اللطيف ينتقل لوظيفة أخرى للعمل عند شخص آخر في نفس الميناء من أجل زيادة نصف ريال عن راتبه السابق، مما جعله يلتقي برفيقه عبد الله هاشم من كتاب ولكم في قصص رواد الأعمال عبرة سعد الحمودي. ابن العزيز طبعا الطموح طبعا موجود، ولازم انت تبقى عندك طموح، ولازم طبعا تاخد بقول الشاعر العظيم اللي قال: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. علّ طموحاتك إلى آخر السماء، ولكن لا بأس أن تبني قصورا في الهواء على شرط أن تؤسس لها أساسا من الواقع. وبيت شعر تاني بيقول لك طبعا: ومن يتهيب صعود الجبال يبقى أبد الدهر بين الحفر. فأنت ما تخافش من ان انت تتسلق الجبال، بعد انت ما تفضلش طبعا في الحفرة تحت. السؤال السادس: تتكون مضاد الضخمة الضئيلة، حاجة قوية والتانية ضئيلة أو كبيرة وضخمة، يمكنها وصف شخصية عبد اللطيف الجمل بإيه؟ بالطموح، عنده طموح. أجب. السؤال التاسع: يقدر مجموعة الشركات التي تألفت منها مجموعة عبد اللطيف الجمل أو جميل عبد اللطيف جميل ب 52 شركة ضخمة. بعد كده السؤال: ما سبب انتقال عبد اللطيف الجمل للعمل في وظيفة أخرى؟ أو طبعا بص يا جماعة، اللي هو طبعا كان يعمل حمال براتب لا يتجاوز 6 ريالات ونصف. السؤال إجابة السؤال 10 اهوتي. وطبعا انتقل لوظيفة أخرى من أجل زيادة نصف ريال عن راتبه الآخر. بعد كده ابن العزيز: ما الجمهور المستهدف طبعا في النص السابق؟ طبعا هو فئة الشباب. خصائص طبعا الجمهور المستهدف: ان هو طموح، يسعى الى التقدم، يحب الامكانيات. ونبدا نكتب عن الجمهور المستهدف. لو حبينا كمان نشوف الجمهور المستهدف اكتر واكتر يا جماعه، طبعا خصائصه اللي هو بيقوي كل شيء.
نيجي بعد كده معنى تكييف. طبعا لو احنا بصينا بقى على النص اللي هو السؤال الرابع، نص الادبي متحرر محتوى يقرا ثم جاب. في المستقبل البعيد استعمرت البشريه كوكبا جديدا اطلقت عليه اسم اوروارا، حيث يوم يعتمد السكان على نظام ذكاء اصطناعي لاداره كل شيء من المناخ إلى الإنتاج الغذائي، لكن يوما ما تبدأ إشارات غريبة بالتدخل في عمل النظام، مما يدفع العلماء لاكتشاف كائنات جديدة تعيش تحت سطح الكوكب وتتواصل عن طريق موجات الكهرومغناطيسية. تتصاعد الأحداث حيث يدركون أن الذكاء الاصطناعي قد بدأ في تكييف برامجه للتواصل مع هذه الكائنات بدلا من مساعدة البشر. الآن السباق قائم بين العلماء لاستعادة السيطرة قبل أن يصبح ذكاء الكوكب شيئا يفوق قدرات البشر. معنى تكييف يعني تغيير. بدأ تكييف برامجه يعني تغيير برامجه للتواصل، طبعا عكسها الانقطاع. السؤال الرابع عشر، علاقة قوله الكاتب مما يدفع العلماء لاكتشاف كائنات جديدة نتيجة لما قبله. تتواصل الكائنات الجديدة من خلال عن طريق الموجات الكهرومغناطيسية. يستخدم الذكاء الاصطناعي لإدارة كل شيء من مناخ وإنتاج غذائي. تسابق العلماء إلى استعادة السيطرة على الذكاء الاصطناعي يدل على سهولة الموقف، طبعا صعوبة الموقف، إجابة خطأ. ما الشيء الغريب الذي أشار إليه الراوي؟ طبعا أشار إلى تدخل إشارات غريبة في عمل النظام قد يؤدي إلى طبعا أن ذكاء الكوكب شيء يفوق قدرات البشر فيسيطر عليه الذكاء الاصطناعي. ما النوع الأدب الذي تنتمي إليه الرواية السابقة؟ طبعا رواية الخيال العلمي. طبعا يا ابن العزيز السؤال بيقول لك وما هي خصائص اللي هو الخيال العلمي؟ أول حاجة الخروج عن المألوف والانطلاق من حقيقة علمية. الخروج عن المألوف والانطلاق من حقيقة علمية. ومن نماذج الخيال العلمي أيضا يا جماعة السفر عبر الزمن، التخاطر، الانتقال الآلي، التحكم في العقل، الكائنات الفضائية، التحريك الذهني، العوالم الموازية، العوالم الخيالية، أجهزة الكمبيوتر، التكنولوجيا المتطورة، العيش في المستقبل، الروبوتات فائقة الذكاء. وطبعا زي ما احنا عارفين دي طبعا اللي هو طبعا ايه الكائنات الفضائية اللي هو بيتكلم عنه هذا النص اللي في بين يدينا. بعد كده ندخل على النص اللي هو الخامس والسؤال 20. وأحسن الكشف عن علم تطالبه والزم دراسته سرا وإجهارا، ولا تكن جامعا للصحف تخزنها كالعير يحمل بين العير أصفارا. يا من فضيلة نعمة الذخر تورثه في نفسك اليوم إن أحسنت آثارا، وإن هممت بخير الناس تألفهم ألفت بالعلم أبرارا وأخيارا. قدم الشاعر لنا نصيحة في البيت الأول فما هي؟ طلب العلم ونشره للناس سرا وإجهارا. طلب العلم يا ابني. سؤال بعد كده يا حبيبي، اختر الغرض الشعر للنص. طبعا هو بينصح. هات من الأبيات تضاد سرا وجهرا. تضاد يقوي المعنى أثره ويبرز المعنى. السؤال السادس و23. طلب العلم سمة من سمات الأمم الراقية، حيث حثت عليه الأديان السماوية تقديرا لقدره، ففوائده جمة في الارتقاء بالمجتمعات. فقد دعانا رسولنا الكريم إليه قائلا طلب العلم فريضة على كل مسلم. فمتى يظن الناس طلب العلم مضيعة للوقت فسوف نتأخر عن مواكبة عصرنا الحديث. فاطلبوا العلم حريصين على الإفادة منه، فمتى تقدر مكانة العلم نحقق ما نصبو إليه. اعرب الأديان. طبعا الأديان من اللي حست الأديان، فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة. بعد كده المفعول به الثاني في يظن الناس فاعل، طلب مفعول به أول، مضيعة مفعول به ثاني. فعل نصبه طبعا هو لازم، لا هو مبني المجهول ولا هو مجزوم ولا هو صحيح الآخر. السؤال بعد كده 26. أكرمني الصديق الوفي. طبعا الوفي طابقت طبعا أكرمني فعل ماضي، يا المتكلم ده المبني في حال نصب مفعول به، الصديق فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة، الوفي نعت مرفوع علامة رفعه الضمة. طابق منعوتهم في الإعراب رفعا وفي التعيين وفي النوع وفي العدد مذكر والنوع وفي العدد مفرد وفي النوع مذكر مؤنث بس، والتعيين ألف ولام معرفة ومعرفة. وجد الطالب الورق مبعثرا، وجد الطالب الاجتهاد سبيلا للنجاح. طبعا وجد الطالب الورق مبعثرا هتبقى حال منصوب بالفتحة لأن طبعا الورق قلب
بشوفه. لكن وجد الطالب طبعا الاجتهاد سبيلا، طبعا سبيلا هتبقى مفعول به ثاني، لأن وجد هنا عصر بمعنى عصر، أن وجد هنا بمعنى علم، فعلم هنا بتنصب مفعولين، لكن وجد هنا بمعنى عصر بنصب مفعول واحد، والتاني بيبقى حال منصوب بالفتحة للورق. بين حال الورق أنه منصوب عصر. بعد كده اكتشفت المقبرتين الجديدتين. طبعا اكتشفت المقبرتين، لان طبعا دي نائب فاعل، نائب فاعل دايما مرفوع علامه رفعه، طبعا هنا ايه الالف لانه مثنى، والجديدتان نعت مرفوع علامه رفعه الضمه. طبعا اكتب الخط. الكلام كالدواء، قليله نافع وكثيره قاتل. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقول لنا طبعا من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا أو ليصمت. فطبعا ابن العزيز دايما تكون أنت صامت. إذا كان الكلام من فضة فإن السكوت من ذهب. طبعا بعد كده ثامنا التعبير الكتابي. عاوزين نكتب طبعا قصة خيالية، وطبعا القصة الخيالية اللي هي بتتكلم عن الخيال، وطبعا مقرر عليك السنة دي، فأنا هقول لك برضو تقرير عن القصة الخيالية. تعال نشوف مع بعض القصة الخيالية. طبعا يا ابن العزيز زي ما انت شايف ادي نظام القصة الخيالية هيتي عندنا. طبعا بتتكون من عنوان، المكان، الشخصيات، تصاعد الأحداث، الصراع، الذروة، الحل. كله ده طبعا هي ازاي تكتب قصة خيالية. وطبعا حبيبي وابن العزيز ادي من كتابك ملخص الأضواء، ادي ديتي طبعا جاية قصة خيالية هيتي عبارة عن البشر والآلات، وكريم اللي هو طبعا كان مولع بالاختراعات، واخترع طبعا إنسان آلي وسماه ألفا، وبدأ طبعا ألفا إن هو يتعلم وياخد التعليمات، وبدأ هو يشتغل، وبدأ بقى إيه يبدأ تكتب أنت اهوتي، ومستعانا بالعنوان والمكان والشخصيات، وطبعا تصاعد الأحداث والصراع والذروة والحل والنهاية. طبعا ابن العزيز ما تنساش تشترك في قناة نسر اللغة العربية، وتنشر الفيديو لأوسع نطاق، لأن طبعا نشر العلم في خير كثير. في نهاية الفيديو وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.